السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين قناتنا الكرام. النهارده يا جماعة هنطلع عن رحلة صيد يمان، وربنا يسهل الأمور إن شاء الله. يعني ونقعد لنا ساعة ولا ساعتين كده نضرب يمان إن شاء الله، ونوريكم الضربات برضه. ربنا يرزقكم معانا إن شاء الله في الرحلة لنهايتها بإذن الله. خليكم معانا يا جماعة. واحد تاني كان اهو. ايوه كده هو المطلوب. قاعد يطلع ويخش يدخل. أحلى صباح يا جماعة، صباح الفل. لو كنت جبته من هنا كانت حدف جوه النادي. صباح الفل يا رجالة. يلا يا عم. اهلا ابو عبد. صباح الفل. بس يا عم سيب. هو هيك استنى عشان هيك.
لا يا باشا جاي ان شاء الله كله تمام. الضربة الحلوة حلوة برضه خلي بالك. الضربة الحلوة حلوة. صباح الفل يا رجالة. الله ينورك يا بيه. نزل في الارض. وقع اهو ابو عبده، اهو ابو عبده. وقع يا محمد. وقع يا سجلوك. وقع يا ابو السجلوك. واحد تاني كان اهو. صباح الفل يا احلى رجالة. وقع يا وقع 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 وقع. شوف يابا الضربة منين؟ الضربة داخلة من هنا خارجة من هنا. اهي. داخلة من هنا اه خارجة من هنا اهي. طالع من تحت جناحها. أيوة. اه ولازم بس عشان دي تحت شوية لو في الجزء الفوقاني كانت مش هتحرك صوت من في مكانه. ساعتها. كانت صوت في ساعتها. واو. لازم يا جماعة نجيبها ما نسيبهاش برضه.
يعني اي طير احنا بنضربه لازم نجري وراه ونجيبه. وقع في الميه. ولسه صح عمال يلعب اهو. الميه هنجيبه، في النار هنجيبه، في اي حته هنجيبه. يابا استنى. النهارده يا جماعه ربنا يكرمنا ان شاء الله بشويه الامام دولت، وعلى الله باذن الله يكون الضربات اللي هتشوفوها ان شاء الله في الفيديو هتكون تعجبكم ان شاء الله. ولو في اي حاجه برضو عايزين تستفسروا عنها او اي حاجه ابعتولي في التعليقات، وانا ان شاء الله برد عليكم. حتى التليفونات انا ما بتاخرش على اي حد، اي حد بيرن عليا انا برد عليه في اي وقت. النهارده يا جماعه البندقيه المستخدمه في الصيد في الرحله بايونير صيني بام 21 صيني، دي معايا بقالها اكتر من 20 سنه، فطبعا انا ما بعرفش استغنى عنها. يعني ممكن استغنى عن الالماني حاليا وما استغناش عن دي، عشان انا خلاص انا خلاص خدت على البندقيه دي. والرش المستخدم ميرسي مان، ده متوفر يا ابو عبده بيتوفر في الرش كل ده. مكان ورخيص مش غالي كمان. اه يعني في رش يا استاذ محمد، علبه الرش تعمل 500 جنيه. هي بتفرق في ايه بقى؟ بتفرق في جوده الرصاص نفسه، وفي التصنيع، وفي حاجات كتير، وفي الدقه بتاعت الرمي. بس ما تاثرش على على البندقيه ولا اي حاجه من دي. لا، كل ما الرش بيبقى احسن كل ما بتبقى الرشايه متزنه اكتر وفيها دقه. اه انما الرش ما بيكون تعبان بتلطش، ممكن تيجي رشايه يمين رشايه شمال فوق ما تحت، بتظبطش. ما بتظبطش. تمام. فاحنا طبعا عشان احنا ظروفنا على قدنا ما بنقدرش نجيب علبه الرش ام 500 جنيه اللي هي الاكزاكت، او نجيب الجامو هانتر، او رش الرامبا اللي هو الايطالي. فاحنا بنجيب العلبه العاديه ام 10 15 جنيه، يعني الناس بتباع ب 10، الناس بتباع ب 12 ب 15، وبنشتغل بيها برضه على قد ظروفنا، لان احنا برضه معانا بنادق عاديه مش بنادق بي سي بي ولا حاجه. واهو ربنا الحمد لله يعني بيرزقنا وبيكرمنا طالما احنا بنكافح وبنرزق يعني، وبنطلع نقضي وقت زي ما انتم شايفين كده في الطبيعه، في الجو الخضره والطبيعه. انا واحد من الناس عايش في المدينه ما بشوفهاش الا بظروفها، ما بنشوفش الطبيعه دي الا بظروفها، فما بنصدق ان احنا نطلع رحله نقعد فيها ساعتين ثلاثه، بتشوف اللي انت ما بتشوفوش بالك فتره. مظبوط. وطبعا يا جماعه ان احنا النهارده يعني ربنا اكرمنا وياك يا رب ان يكون الضربات هتعجبكم باذن الله في الفيديو. ومعانا الاستاذ احمد، المستر احمد، اول مره يطلع معانا في الرحلات ان شاء الله النهارده، وان شاء الله طبعا مش تبقى اخر رحله ان شاء الله يا استاذ احمد، مش اخر رحله ان شاء الله باذن الله. والاستاذ محمد طبعا اللي بيصور، حبيبي يا ابو عبده. الله يصلح حالك حبيبي يا أبو ويديك عبد. الصحه حبيبي. ربنا يبارك فيك يا ابو وما عبده. تنسناش يا جماعه باللايك، وما تنسناش بالاشتراك، لان الحاجات دي طبعا بتفيدنا كتير عشان نقدر نستمر
ونطلع لكم حاجات احسن. وكل سنه وانتم طيبين يا جماعه، والسلام عليكم.